الأرض والشعب الحجارة والدم، شمس فلسطينية لا تهزم، شدوا على خيل الصباح فأورقت في القلب للنصر القريب الأنجم. ضوء النهار على الجبين علامة، والسيف إن عز السلاح المعصم. يتبادرون إلى الجهاد بهمة، يتسابقون وكلهم متقدم، أجسادهم درع الثرى ودماؤهم زيت القناديل التي لا تفطم. روح الفداء عزيزة لا تنحني، والشمس للنفس الأبية توأم. ساروا فسار المجد في أعطافهم، وتقدموا فارتاع ليل مظلم. يدهم سلاح الحرب أو أجسادهم، وحجارة وتكاتف وتراحم. خيل من الرشقات تلتهم المدى، تشتد في طيرانها وتحمحم. ما أخروا دفع المهور وإن غلت، المجد من أمجادهم يتعلم. صبروا على طول الجراح وصابروا، وعسى لعل جيوشكم تتكرم. تتلفت الشطآن من شوق بها، ووعودكم في كل يوم حصرم. المسجد الأقصى يباح فويحكم، يبكي دما من صمتكم لا منهم. أفكلما صرخت فلسطين هبوا، تتسابقون لنومكم كي تحلموا. أسفي على زمن الرجال إذا انقضى، تبكي الدموع وموجها يتلاطم. أين الذين إذا الجيوش تلاحمت، كانوا سيوف الحق لا تتثلم. هبت فلسطين ارتوت من مجدهم، راحت تدك البغي لا تستسلم. أحفاد خالد لا تكل زنودهم، رجموا العدا بحجارة لا ترحم. الله أكبر، قد مضوا ما همهم، أن الردى في كل شبر يجثم. الله أكبر، والنفوس أبية، شعب إلى عليائه يتقدم. اللهم انصر عبادك المؤمنين المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر من نصرهم واخذل من خذلهم. اللهم عليك بيهود ومن ناصرهم، اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا، ولا تغادر منهم أحدا. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب، سريع الحساب، اهزم اليهود وزلزلهم، وانصرنا عليهم يا قوي يا عزيز. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.